Bonjour à tous, j'espère que vous allez très très bien. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير لكم الحصه الثانيه بالنسبه للفرنسي. بيان سور الحصه الاولى شنو كنا درنا تقديم حول القناه وقلنا بان القناه تكون مختصه في كل ما هو اللي عنده علاقه بلا لونغ فرونسيز الى لونغ انجليز. وقلت لك غادي نديرو كل ما يتعلق بالدروس الجامعيه اللي عنده علاقه بالباركور ايكونومي اي جيستيون بالنسبه للناس اللي عندهم سيونس ايكونوميك اي جيستيون سوا دوغ سوا لا ليسونس سوا بروميير اني. ف غادي ندير لي موديول اللي عندهم علاقه بلا كونطابيليتي بجميع انواعه، مثال لا كونطابيليتي جينيرال اناليتيك لي سوسيتي اكسيتيرا. كذلك كل ما يتعلق بالمات بحال المات فين لاناليز ماتيماتيك بحال لالجبر لينيير لاناليز ماتيماتيك اكسيتيرا. دونك غادي نحاول كل حاجه ندير لها الدوسي ديالها. فمثلا اللي بغى يتعلم الفرنسي يمشي للدوسي ديال لا لونغ فرونسيز غيلقى كل شيء اللي عنده علاقه بالفرنسي كاين في داك الدوسيي. غادي ندير دوسيي عنده علاقه باللونجلي، اي واحد بغى يتعلم اللونجلي فغيلقى دوسيي سميتو لونجلي يعني، وفيه جميع الدروس من ا جوسكا زد يعني من الاعداد والحروف وهو هابط. كذلك بالنسبه للناس اللي باغيين اللي عندهم لا ليسونس ولا الدوغ ولا بروميير اني في لافاك وبغاو يستافدوا في كل ما عنده علاقه بالحساب بالنسبه لافاك يعني ايكونومي جيستيون، يدخل داك الدوسيي ديال ايكونومي جيستيون ويلقى جميع الدروس. داكور. دونك فاليوم ان شاء الله نحاول ندير لكم بلا كونجيغيزون فرونسيز يعني بالفرنسي. بيان سور كيما كنعرفوا ما يمكنش الفرنسي ندير لكم الاعداد حيت يعني بزاف يعني الناس تقريبا كلشي قاري الفرنسي يعني راه حنا قارينها من التحضيري. دونك فضروري يعني تكونوا بازيان يعني تكونوا عارفين الاعداد والحروف وهذه المسائل. ولكن لا كونجيغيزون انا ندير لكم من ا0 يعني من لا كونجيغيزون وحنا هابطين يعني ندير لكم لا كونجيغيزون كامله ولو ديالو كامل ولو غرامير قواعد اللغه كاملين. ولكن بالنسبه للاعداد والحروف فديجا هاد المساله راه الناس بزاف كلهم حافظينهم يعني ماشي شي حاجه ديال ماشي بحال لونجلي. يعني اللونجلي كاين اللي عمرو قراها اما الفرنسي قارينها، اذا الاعداد والحروف يكونوا معروفين. دونك فنبدا لكم لا كونجيغيزون. بيان سور في الفرنسي اول حاجه اللي مهمه وتري امبورطونط هي لا كونجيغيزون. مثلا ملي كتسول شي حد كتقول له مثلا بغيت نتعلم الفرنسي كيقول لك ايوا او اش كتقرا مثلا في الفرنسي كيقول لك ايوا كنقراو الكونجيغيزون. اذا اول حاجه كيقولوها بالنسبه للفرنسي هي لا كونجيغيزون. يعني علاش؟ حيت فريمون يعني هي مهمه. يعني الا ما كنتيش عارف الكونجيغيزون يعني هي اللي كتكمل لك، يعني هي اللي كتكمل لك الشيء الاخر تو سامبلومون. يعني هي اللي كتكمل لك يعني كتكون كومبليمونتير كتكمل لك المسائل الاخرى. دونك فنحاول ندير لكم لا كونجيغيزون باذن الله اليوم. دونك غادي نديروا لا كونجيغيزون. اذا النهار غادي نحاول ندير لكم يعني الفرق ما بين لي فيرب دو بروميير جروب لي فيرب دو دوزيام جروب و لي فيرب دو تروازيام جروب. اذا لي فيرب دو بروميير جروب هما لي فيرب اللي كيتسالوا ب او ار على فا. يعني ان فوا تلقى فيرب فيه او ار على فا يعني عرفوا بانه فيرب دو بروميير جروب. وانا غادي نشرحهم لكم دابا. غير كنعطيكم لي فيرب دو دوزيام جروب. اذا لي فيرب دو دوزيام جروب هما لي فيرب اللي كيتسالوا ب اي ار على فا. و لي فيرب دو تروازيام جروب لي فيرب دو تروازيام جروب لي فيرب دو تروازيام جروب هما لي فيرب اللي كيتسالوا ب ار او على فا و اي ار على فا. و لو فيرب الي كذلك من ضمن الافعال المجموعه الثالثه وانا نشرح لكم علاش. او اي ار كاين بعض الافعال اللي هما نورمالمون فيرب دو دوزيام جروب فيهم اي ار، وكيكونوا بعض الافعال اللي فيهم اي ار على فا كيكونوا في فيرب دو تروازيام جروب. وانا نشرح لكم علاش الفرق ما بين لي فيرب دو بروميير جروب اللي فيهم اي ار على فا وبعض لي فيرب اللي فيهم تاهما اي ار على فا وما كيكونوش من ضمن الافعال المجموعه الثانيه بل كيكونوا من ضمن افعال المجموعه الثالثه. دونك فباش نفهموا هذا الشيء غادي نخدم لكم كل وحده بوحدها وغادي نعطيكم الفرق. دابا نبدا بلي فيرب دو بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب اللي كتسالب او ار على فا. مثال مونجي، مثال travailler هذا راه او ار. مثال rester، مثال tomber etc et ainsi de suite. دونك فلاحظوا
توت لي فيرب فيهم او ار على فا. travailler او ار على فا او ار على فا او ار على فا. اذا هادو دي فيرب دو بروميير جروب. ولكن لو فيرب الي ها هو تقولوا لي وغادي تسولوني تقولوا لي حتى لو فيرب الي فيه او ار على فا، ولكن علاش ما محطوطش في لي فيرب دو بروميير جروب؟ اذا غادي نجاوبكم ونقول لكم بان العلماء الفرنسيين لو فيرب الي يعني صرفوه بواحد الطريقه خاصه. باغ كونطخ لي فيرب دو بروميير جروب صرفوهم بواحد العلاقه. اذا فنعطيكم انا علاقه ديال لي فيرب دو بروميير جروب اللي توت لي فيرب اللي فيهم او ار على فا كيتصرفوا بديك العلاقه. شنو هي ديك العلاقه؟ العلاقه كتبقى فيكسي يعني ما كتغيرش بالنسبه لجميع لي فيرب اللي فيهم او ار على فا، ما كتغيرش ديك العلاقه اللي هي الغاديكال. شنو هو الغاديكال لو فيرب او الاصل؟ شنو هو الغاديكال او الاصل ديال لو فيرب؟ هو هذا مونج يعني ما عدا او ار ما كايناش، هذيك كتسمى لا تيرمينيزون نهايه. مونج هو الغاديكال ديال الفيرب. ترافاي يعني تي ار ا في ا اي 2 ال هذا لا غاديكال الاصل. غيست هذا الغاديكال. طومب هذا الغاديكال. اذا فالعلاقه لي فيرب دو بروميير جروب شنو هي؟ هي خاص يكون الغاديكال او الاصل ديال لو فيرب نو شونج با يعني ما كيتغيرش كيبقى هكاك. يعني كتجيو كتحطوا منين تجي تصرف الافعال كتحطوا هكاك. ولا تيرمينيزون النهايه لا تير يعني تي او ار ام اي ان ا اي اس او ان يعني لا تيرمينيزون اللي هي النهايه. اذا قلنا لي او ار النهايه ولا تيرمينيزون هي او ار هي اللي شونجي، هي اللي كتغير من زمن لزمن يعني من طون لطون. وشنو هما الازمنه؟ دابا غنخدمهم. دابا انا كنعلمكم غير كيديروا تفرقوا ما بين افعال المجموعه الاولى افعال المجموعه الثانيه وافعال المجموعه الثالثه. المهم الازمنه هما البريزون الحاضر، هما لامبارفي الماضي ناقص، هما باسي سامبل الماضي البسيط اكسيتيرا. هذا هو الازمنه. دونك فمن زمن لزمن او من طون لطون هاد لا تيرمينيزون او ار كيتغير. داكوغ دونك هذه بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب. العلاقه ديالهم يعني توت لي فيرب فيهم او ار على فا يعني العلاقه ديالهم هو ما كتغيرش. يعني الغاديكال هو الاصل كيبقى هو هذاك، ولا تيرمينيزون اللي هي النهايه اللي هي او ار كتغير من زمن لزمن او من طون لطون. يعني كتغير من زمن لزمن او من طون لطون. اما الي واش كتصرف بحالهم؟ واش غادي نجي ندير الي يعني واش العلماء الفرنسيين قبطوا الي وقالوا بان خاصنا نديروا الغاديكال نو شونج با يعني ال او لا تيرمينيزون تغير من زمن لزمن؟ لا. دونك فصرفوها بواحد الطريقه خاصه يعني كيتسمى فعل شاذ كيتحفظ بيتمون. اذا غادي نحطو في لي فيرب دو تروازيام جروب. اذا دابا هنا كنظن اني نعرف حتى المعنى ديال لي فيرب دو تروازيام جروب. شنو هو المعنى ديال لي فيرب دو تروازيام جروب؟ اي فيرب كيتصرف او العلماء الفرنسيين كيصرفوه بطريقه خاصه اللي خارجه على العلاقات ديال لي فيرب دو بروميير جروب و دو دوزيام جروب، حيت العلاقه ديال بروميير و دوزيام جروب باينه هي الغاديكال اللي هو الاصل خاصو يكون نو شونج با، ولا تيرمينيزون اللي هي النهايه اللي هي او ار، وبالنسبه لي فيرب دو دوزيام جروب اللي هي اي ار هي اللي كتغير من زمن لزمن او من طون لطون. هذه هي العلاقه اللي محطوطه. داكوغ. ولكن بالنسبه لي فيرب دو تروازيام جروب لا ما كنطبقوش ديك العلاقه ديال الغاديكال نو شونج با ولا تيرمينيزون شونجي يعني كتغير من زمن لزمن. لا كل فيرب كيتصرف بطريقه. يعني لو فيرب اكرواتر ما يتصرفش بحال لو فيرب دورمير، لو فيرب دورمير ما يتصرفش بحال لو فيرب بروندر وهي غادا. يعني كل فيرب كيتصرف بطريقه خاصه. هذاك علاش كنسميوه فعل شاذ. والافعال الشاذه اللي كتحفظ بيتمون كتحط اللي ما عندهاش واحد العلاقه فيكسي، ما عندهاش واحد العلاقه ثابته، كتحط في لي فيرب دو تروازيام جروب. دونك فنعطيكم نصنفوا واحد. نصنفوا حنايا لو طرافايي، نصنفوا طرافاي، نصنفوا يلا غيستي اللي ساهل غيستي. يلا الا دابا جينا نصنفوا غيستي ولا اي فيرب فيه او ار يتصرف بهذه الطريقه نفسه،
حيت توت لي فيرب دو بروميير غروب عندهم علاقه وحده الغاديكال نو شونج با لا تيرمينيزون شونجي اذا غنصرفوا ان مثلا دابا ناخذ انا غير مثال يعني غنصرفوا في البريزون من بعد عاد غادي نقول لكم شنو هما الازمنه وغادي نعطيكم كل فيرب يعني دابا منين غادي نديروا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون في التالي منين نسالي توت العلاقات يعني مازال نهضر لكم على لوكسيلير افوار اتر المساعدات الافعال والازمنه وهادشي كله غندير لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي نجمع فيه بزاف لي فيرب دو بروميير جروب وبزاف لي فيرب دو دوزيام جروب وديال تروازيام جروب ونصرفهم لكم في لي مود كاملين باش غادي توليو فاهمين الكونجيغيزون مزيان. دابا حنا كنفرقوا غير ما بين افعال المجموعه الاولى الثانيه والثالثه. اذا غير مثلا كنديروا جو يعني هذه الضمائر الشخصيه لي برونون بيرسونيل كيتسموا لي برونون هذه او لي برونون بيرسونيل يعني الضمائر الشخصية les pronoms personnels الضمائر الشخصية اللي هي هذه je tu il ou elle nous vous il ou elle avec s donc je donc الراديكال ديال ريستي هو reste إذن هذه هي العلاقات ديال الفيرب دو بروميير جروب كنحطو reste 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 سي سا. اذا قلنا او لا تيرمينيزون هي كتغير من زمن لزمن او من طول طول. اذا بالنسبه للافعال المجموعه الاولى شنو هو لا تيرمينيزون يعني في جو كتكون هي او في تو كتكون او اس في ايل و ال كتكون او في نو كتكون او ان اس وفي فو كتكون او زد وفي ايل و ال كتكون او ان تي. اذا قلنا فكتكون هنا او او اس او ان اس يعني هذه راه او او زد او ان تي داكوغ. اذا لاحظ ان درنا الغاديكال نو شونج با ولا تيرمينيزون اللي هي او ار هي اللي تغيرات من زمن لزمن ومن طون لطون. هذه كي كتصرف توت لي فيرب اللي فيهم او ار على فا. ولكن الي واش يتصرف بهذه الطريقه مي بيان سور كو نو فعل شاذ. العلماء الفرنسيين صرفوه بطريقه خاصه. فلو فيرب الي لاحظ ان في جو راه كان جو في في tu كان tu vas في il و elle راه كان il va في nous راه كان nous allons في vous كان vous allez وفي il avec s و elle avec s راه كان vont. إذا لاحظ أنني هنا ما قبلتش الغاديكال اللي هو آل وحطيته فيهم كاملين في الضمائر الشخصية كاملين وجيت ولا تيرمينيزون او ار غيرتها ودرت فيها او اس او يعني درت جال تيال إلال نوزالون فوزالي إلزال نو با دي تو. العلماء الفرنسيين راه ما صرفوش بهذه الطريقة صرفوه بهذه الطريقة. فهذا هو السبب اللي جعلنا أن لو فيرب الي ما نحطوش في لي فيرب دو بروميير جروب اللي عندها واحد العلاقة فيكسي حطيناه في لي فيرب دو تروازيام جروب اللي ما عندهاش واحد العلاقة فيكسي أو ما عندهاش واحد العلاقة ثابتة يعني فعل شاذ كيتحفظ بيتمون داكوغ tout simplement. هذه بالنسبة لي فيرب دو بروميير جروب. دابا لي فيرب دو دوزيام جروب لي فيرب دو دوزيام جروب نفس القاعدة هي عندها قاعدة بحال بروميير جروب توت لي فيرب دو دوزيام جروب اللي كيتسالاو قلنا بإي ار على فا ديرا ار بإي ار على فا يعني كنقبط الغاديكال اللي هو الأصل كيبقى نو شونج با. إذا أنا نخدم هنا على فينيغ تن في البريزون نخدم على فينيغ. اذا قلنا فا لا تيرمينيزون هنا هو فين عفوا الغاديكال اللي هو الاصل اللي هو فين ولا تيرمينيزون هي اي ار اللي هي النهايه داكوغ. اذا فا في جو تكون جو فين يعني الغاديكال في لي فيرب دو دوزيام جروب الغاديكال نو شونج با ما كنبقايش فيه كنحطو كما هو tu فين il فين nous فين vous فين il و elle فين. اذا واش كنديروا لا تيرمينيزون هي اللي كتغير من زمن لزمن ومن طون لطون تو سامبلومون. يعني باش قلت لكم ملي كتكون العلاقه يعني فيكسي يعني الغاديكال نو شونج با ولا تيرمينيزون شونجي من زمن لزمن او من طون لطون ف كنقبطوا الغاديكال نو شونج با لا تيرمينيزون شونجي. اذا هنا تكون اي اس اي تي I2S ONS I2S EZ I2S
ENT. هذه راه ENT. I2S ENT. D'accord? Donc, فهنا تكون je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Donc, une fois تلقى فيرب فيه اي ار وانا عارف بان في لي فيرب دي تروازيام جروب كاين بعض الافعال بحال سورتيغ اللي هو فيه اي ار على فا وكتدوخو وكتقولوا وسورتيغ فيه اي ار وفينيغ فيه اي ار باش نعرف انا شكون اللي فيهم فيرب دو دوزيام جروب وشكون اللي فيهم فيرب دو تروازيام جروب. دونك تو سامبلومون ساهله كتمشي غير نو. ها هي نو نحن ملي كتلقى في ديك نو كاينه دوز اس. ها هي دوز اس يعني فينيسون فينيسي فينيس يعني فيها دوز اس. كاينه ديك دوز اس في نو فعرف بان داك راه فيرب دو دوزيام جروب. منين ما تلقاش في نو دوز اس بحال سورتيغ. واش سورتيغ غنقولوا سورتيسون؟ العلماء الفرنسيين ما صرفوش بديك الطريقه قالوا في نو سورطا. اذا واش كاينه في نو دوز اس هنا؟ ما كايناش. اذا سورتيغ ما فعل شاذ حيث ماشي من ضمن افعال المجموعه الثانيه او ماشي من ضمن القاعده الافعال المجموعه الثانيه اللي هي الراديكال او الاصل نو شونج با او لا تيرمينيزون او النهايه اللي هي شونجي. اذا فتو سامبلومون اون فوا في نو في الفيرب في اي ار على فا ما يكونش فيه دوز اس راه فعل شاذ كيتحفظ بيتمون فيرب دو تروازيام جروب. اون فوا تلقى دوز اس هذاك الفيرب راه فيرب دو دوزيام جروب او يتحط في لي فيرب دو دوزيام جروب. داكور دونك دابا ندوز لي فيرب دو تروازيام جروب وهنا في لي فيرب وهنا كنظن انني عرفت الفرق ما بيناتهم. لي فيرب دو تروازيام جروب اذا قلنا كاين لو فيرب الي راه من ضمن الافعال ديال تروازيام جروب وانا ديجا عطيت لكم وقلت لكم الفرق علاش تحط حيت فعل شاذ. يعني العلماء الفرنسيين كيصرفوه يعني بطريقه خاصه ما كتكونش عند يعني لي فيرب دو تروازيام جروب ما كتكونش عندهم واحد العلاقه فيكسي او واحد العلاقه ثابته اللي نمشي عليها. يعني كل فيرب كيصرفوه العلماء بطريقه بحال دابا اكرواتر ماشي يعني فاشنو خاصنا نديرو هنا خاصنا نحفظوهم. يعني كيتحفظوا ما عندهمش واحد العلاقه اللي تبازا عليها بحال لي فيرب دو بروميير و دو دوزيام. مي انا نحاول ان شاء الله في ليكزارسيس دابليكاسيون نعطيكم هاد لي فيرب وانا نركز بالضبط لي فيرب دو بروميير جروب راه ديجا ساهلين نقدر نعطيكم غير دو فيرب وسالينا حيت فريمون كيتعاودوا. يعني خاصك تعرف تفهم لا تكنيك كتفهم غير لا تكنيك ولكن راه بزاف الناس اللي ما عارفينش في لي فيرب دو تروازيام جروب واخا هو فعل شاذ غير كيتحفظ نورمالمون خاص تحفظو ولكن راه تا هو عنده دي تكنيك عنده تقنيات باش كتبقى تحل. دونك انا نحاول نعطيكم دوك التقنيات باش اون فوا تشوف لو فيرب اون فوا تشوفو تعرفوا فيرب تروازيام جروب ولا دوزيام ولا بروميير غير من الشوفه. فكاينين دي تكنيك اللي اتحاول بهم فعاود ما تحفظ وتجيك الحفاظه صعيبه اتفهم. يعني اون فوا تشوف الفيرب الا لقيتي واحد بحاله ادير. يعني انا نعطيكم افعال متشابهه بحال بروندر فوندر بحال هادو كيتصرفوا بحال عندهم لا ميم تكنيك يعني اللي فيهم على فان دي ار او. دونك فهادو نعطيكم واحد لا تكنيك باش فعاود ما تحفظوا داك فوندر وتبقاو هابطين على الحفاظه غادي تفهموا كيديروا تصرفوا داك لو فيرب. داكور اما لي فيرب دو بروميير دوزيام الا كنتي فاهم القاعده كي كدير تحط الفيرب راه غادي تعرف تصرف. داكور دونك لي فيرب دو تروازيام جروب هضرت على اي ار اون فوا في نو تلقى دوز اس راه دوزيام جروب ما تلقاش دوز اس بحال سورتير. يعني وهنا غادي نعطيكم مثلا سورتير ها هو لا تيرمينيزون ياك في البريزون دائما انا كنصرف باش كنعطيك الفرق. جو شنو كانت جو سور شو العلماء الفرنسيين ما قبطوش الغاديكال اللي هو سورت حطوه وداروا اي اس لا هنا جو سور يعني كيتصرف يعني بطريقه خاصه. اذا فتي كنديروا له تي سور فئيل كنديروا له او ال سور تي فنو كنديروا له سورطون. اذا لاحظوا هنا فنو ما كانش دوز اس اذا راه هذا فعل شاذ فيرب دو تروازيام جروب. في الفون كاينه فو سورتي وفئيل و ال افيك اس يعني سورت. اذا كيتصرف بهذه الطريقه ديال ان تي واش مفهوم. اذا فا سورتير واخا في اي ار على فا مي لاحظوا ان فنو ما كايناش سورتيسون يعني ما كايناش ديك دوز اس اذا راه فيرب دو
troisième groupe فعل شاد. كذلك راني قلت لكم الي ديجا درتو يعني كيتصاوب بطريقه خاصه اللي جو في tu vas il va nous allons vous allez il va. دابا انا نهضر على لي فيرب فيهم او اي ار وفيهم ار او. هادو باينين اون فوا تشوف فيرب فيه او اي ار فيرب دو troisième groupe بدون نقاش. هذا يعني فين انا بغيت نعطيكم يعني الملاحظه في لي فيرب اللي فيهم اي ار على فا حيت هنا ما تخربط ما تعرفش تفرق ما بين لي فيرب اللي كاينين في دوزيام جروب او تروازيام جروب حيت بجوج بيهم فيهم اي ار. فباش تفرق بيناتهم انطلاقا منه لقيتي دوز اس راه فيرب دو دوزيام جروب، ما لقيتيش دوز اس راه فيرب دو تروازيام جروب. بالنسبه لي فيرب دو بريمير جروب هادو ما عندك ما تفرق. توت لي فيرب اللي فيهم او ار على فا بروميير جروب ما عدا انا كنقولها ما عدا الي. اذا هذه راه باينه حفظها ما عدا الي. وانا كاع الا بغيتي تزيد تفهمها انا فهمتها لكم يعني وعلاش انا قلت لكم علاش الي خرجات من ضمن الافعال المجموعه الاولى حيت تو سامبلومون ما عندهاش علاقه فيكسي كتصرف بطريقه خاصه او العلماء الفرنسيين صرفوها بطريقه خاصه. باغ كونطخ لي فيرب دو بروميير جروب اللي قلتو الراديكال اللي هو الاصل نو شونج با يعني ما تغيرش ولا تيرمينيزون دائما هي اللي كيغيروها من زمن لزمن ومن طون لطون. ولي تشوف توت لي فيرب دو بروميير جروب كتمشى بنفس الطريقه. تا travailler à dire travail في je tu il nous vous il avec s و اللي يتبدل هو او ار وكدير تبدلها في البريزون غتولي حتى هي او اس او ان اس او زد او ان تي. فكتصرف بنفس الطريقه داكور. دونك فا او اي ار باينه مثلا لقيتي فيرب فيه او اي ار اللي هو مثلا اكروار. Le verbe accroire إذا لاحظ هذا في او اي ار على فا إذا هذا فيرب دو troisième groupe. و التصريف ديالو دابا نعطيكم حيت دابا انا ماشي في التصريف انا دابا كنعطيكم غير الفرق ما بين افعال المجموعه الاولى والثانيه والثالثه. تما انا صرفت هذيك في البريزون باش تعرفوا الفرق وصافي. اذا فاين فوا تلقى او اي ار راه فيرب دو troisième groupe هذه باينه. كذلك ملي تلقى ار على فا بحال فوندر اذا لاحظ ان ار على فا اذا هذا راه فيرب دو troisième groupe داكور. اذا وهذا هو الفرق ما بين افعال المجموعه الاولى افعال المجموعه الثانيه وافعال المجموعه الثالثه. فجيسبر كو تكونوا فهمتوا. مي قبل ما نغلق هذا الفيديو بغيت نعطيكم واحد الملاحظه اللي بزاف كيغلطوا فيها في اتر او افوار. شحال من وحدين كيشوفوا اتر كيقولوا او هذه فيها ار على فا اذا هذا راه فيرب دو troisième groupe. كذلك افوار نورمالمون افوار فيها او اي ار على فا كيقولوا هذا راه سي ان فيرب دو troisième groupe كذلك. Donc, je vais vous dire, le verbe être, le verbe avoir, n'est pas c'est un verbe du troisième groupe, on n'est pas c'est un verbe du deuxième, on n'est pas c'est un verbe du troisième. هذا كيتسمى auxiliaire مساعد. إذا مين نقول لك être ou avoir و être fait r à la fin إذا verbe du troisième groupe. avoir fait o et r à la fin verbe du troisième groupe. غادي نجيو نقول لكم لا هاد être ou avoir ما كاينينش من ضمن الأفعال. داكور. هذا اوكسيليير فقط مساعد كيساعد لي الفعل اللي هما افعال يعني كيساعد لي الافعال المجموعه الاولى والثانيه والثالثه اللي هي مونجي ترافايي بروندر فوندر ريزودر ميتر باتر اكرواتر اكسيتيرا انسي دو سويت. دونك فافوار و اتر انا كنولي نعاودها لي دو فيرسيون ان واخا فيها ار او على فا او اي ار على فا راه ماشي فيرب دو troisième groupe. هذا ما هو فيرب دو بروميير ما هو دوزيام ما هو تروازيام يعني ماشي من ضمن الافعال ديال المجموعه الاولى والثانيه والثالثه. هذا كيتسمى اوكسيليير. فمنين يقول لك هذه المره اتر شنو هو ما تقولوش هذا سي ان فيرب دو قول له سي ان اوكسيليير. يعني اتر شنو هو être auxiliaire. شنو هو avoir auxiliaire اللي هو مساعد. هيا auxiliaire اللي هو مساعد الفعل يعني غير كيساعد لي الافعال. مثال لو فعل مونجي مثال لو فيرب travailler مثال لو فيرب prendre مثال لو فيرب sortir et ainsi de suite. داكور. فقط مساعد. منين يقول لك شنو هو مونجي تقولوا هذا سي ان فيرب. سي ان فيرب دو كوا سي ان فيرب دو بروميير جروب. علاش بوركوا باسكو فيه او ار على فا
او عنده واحد العلاقه فيكسي اللي هي الغاديكال نو شونج با او لا تيرمينيزون شونجي يعني كتغير من زمن لزمن او من طون لطون. دونك جيسبر كو تكونوا فهمتوا الفيديو. الا فهمتوه ديروا جيم كومونتير بارطاجيو مع صحابكم باش يفهموا. او لا سيونس بروشين ان شاء الله يعني بالنسبه لا سيونس اللي كتعلق بالفرنسي غنحاول نعطيكم الكماله ديال لا كونجيغيزون، حيت انا بغيت نخدم لكم بارتي بار بارتي، يعني نخدم لكم بعدا على لا كونجيغيزون ديال الاولى تنساليها وتفهموها مزيان، عاد ندوز البارتي ديال لو غرامير القواعد. ولكن نقدر نسبق لكم بلو ديالوج، حيت لو غرامير الا عرفتوا لي فراز وعرفتوا تبداو تهضروا يعني تبارليو بلي ديالوج بالحوارات، فلو غرامير كيجيب بوحدو. فداك علاش لو غرامير غادي نتليه، حيت فريمون ماشي شي حاجه صعيبه. دونك فشكرا.